الله أكبر الله أكبر الله أكبر، كيف نصرنا على الطغاة. الله أكبر الله أكبر، كيف أذلك وأذل أتباعك. ونصر الله عز وجل المؤمنين. لقد كان بيني وبينك موقف قبل 55 سنة، وتحديتك وما كان سلاحك إلا السيف، وها أنا اليوم على قبرك أيها الظالم الفاجر. إنا وجدنا ما وعدنا ربنا حقا من النصر، فهل وجدت ما وعدك ربك؟ الله أكبر. قال فرعون يا أيها الملأ هل علمتم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرعا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. فاستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون فأرجعك الله رغم أنفك إليه. فأسأل الله عز وجل أن يحاسبك بعدله، وأن ينتقم لليتامى والثكالى، وأن ينتقم للجرحى والمساكين والمظلومين، إنه على كل شيء قدير. الله أكبر الله أكبر، والعزة لله ولرسوله وللمؤمنين. تكبير الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. وأسأل الله عز وجل أن أزور قبر ابنك الخسيس كما زرت قبرك أيها اللعين أنت ومن اتبعك من المجرمين. تكبير الله أكبر